سلام الله عليكم خوتي خواتاتي، كيف عاملين؟ لاباس عليكم بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. رمضان كريم وكل عام وانتم بخير. نطلب الله يدخل علينا هذا الشهر ان شاء الله باليمن والبركات والتوبه والمغفره، والله يتقبل منا صالح الاعمال. بالمناسبه خواتاتي عندي واحد الوصفه ناجحه 100% وهي العسل. طبعا عسل كيديروا كنعرفين من الاباء ديالنا الاجداد ديالنا خوتنا كلشي كيستعمل العسل المنزلي، كيطلع لنا رخيص على هذاك ديال برا. وكتعرفي راسك شنو كديري في الدار. على بركه الله عندنا انا كنستخدم قارب السكر. بغيتو ديروا سنيده غادي ديروا 2 كيلو سنيده، لحقاش قارب السكر فيه 2 كيلو. عندي 2 كيلو ديال قارب السكر، كنستعمل فيه ايترو ديال الماء. عندي حبه حامض شطائر وعويده قرفه. الا بغيتو تبدلوا الذوق في بلاصه القرفه تقدروا ديروا باديان ولا المسكه الحره، ولا كاين اللي كيدير الاخير كيدير المزهر. عندي انا كنستعمل عواد القرفه والحامض لان كيعدل جميع الاذواق. المعسلات كامله كنديرها في الفطائر ذوق واحد اللي كنستعمله. وعندي هذا المكون اللي غادي نديرو ان شاء الله حتى الاخير. غادي نهرس قارب السكر. الا بغيتو تخليوه حتى الا كان عندكم الوقت تخليوه حتى يذوب على خاطرو، غادي تكبوا فيه داك الماء تخليوه يذوب على خاطرو وعاد نطيبوه. انا غادي نهرسو ونرجع ان شاء الله. كنضيف عليه داك الاطرو ديال الماء. نستعمل الشطائر الحامض، هذا العسل يدوز لك حتى العام وما تخافيش عليه. كيكون طايب على اليد وعارفه المقادير ديالو وعارفه التوقيت ديالو، غادي ينجح لك اختي 100% وسهل في الاستعمال، وغادي تحتاجيه في كل وقت. غادي نديروه يذوب حتى يذوب لنا السكر، يبدا يغلي. نسدو عليه كي نسدو يعني يبدا الصفاره تخدم، غادي نحسبوا لها 45 دقيقه. عاد نحلوا عليها لقيناها ناقصه باش نعرفوها طابت. غادي نشوفوا هذا الحامض كيكحل يقرب الكحوليه، يعني العسل راه طايب. كان مازال ما حمر غادي نردوه يتعسل شويه يطيب وعاد نطفيو عليه وعاد نزيدوا عليه داك المكون. العسل ديالنا ها هو طاب خواتي، راه عاد الرغوه فيه. باش تعرفيه طاب تشوفي هاد الحامضات بداو يكحالوا، غادي نحيدوهم قبل ما يبرد عليهم العسل لان غادي يهزوا بزاف. نحيدو حتى داك عويدات القرفه. وغادي نديرو هذا المكون ديالنا السر ديالنا. هذا غلوكوز اخواتاتي، هو اللي انا بعد المتعدنا كنستعملو دائما، هو اللي كيلمع لي المعسله ديالي الشباكيه ولا المقروط ولا البريوات، ولا كنديرها في الغاليه الاخيره. راني خليت البوطه مشعوله غير بلا ما دابت الجلوكوز ديالنا. وها هو العسل ديالنا واجد اصلا راه دايب. الا دخلك الشك اختي وبغيتي تعرفي العسل ديالك واش طاب ولا لا، لان دابا ما غاديش تحكمي عليه هكا جاري حتى يبرد يبات ليله، عاد في الصباح يبان لك. كي كنتي مقلقه فيه غادي ديري واحد شويه في الطبسيل، غادي نديرو واحد شويه في الطبسيل نديرو في الكونجيلاتور. ها هو غادي نديرو يبرد وغادي تقلعي الشكل تشوفيه واش تعسل ولا لا. انا درت غليكوز ديالي هنايا طاحت لي معلقه تماك وغادي نرجعو ان شاء الله. ها هي داك العسل اللي جربناها ودرناها في الثلاجه، ها هي بردت. ها هي العسل يعني طابت 100%. وباش نتاكد ان شاء الله حتى الغدا ان شاء الله غادي تبرد ونشوفوها. ها هي العسل بايته، ها هي كي صبحت تبارك الله ناضيه ثقيله. درت لها داك الكليكوز راه باين فيه اللمعان. الا ما بغيتيش ديريها ماشي مشكل، ديريها غير العسل اللي متعتمدها دائما في الدار. انا هذه اللي كنديرها دائما وكدوز لي حتى العام
مذاق القرفة رائع. نتمنىكم تجربوها وتعجبكم، وما تنسونيش اخواتي باللايكات، وجزاكم الله خيرا فضلا وليس امرا. كل عام وانتم بخير.